الشاب ها هو تيصلي ويقول لك راه كنتصنت الاستاذ ياسين وعز عليه الاستاذ ياسين وطلع هبط، واخا برد عيش صبر، حنا غنشوفوا القضية كي دايرة. علاقة الشباب دابا مع هادشي ديال القمار من خلال المنصات الالكترونية. عندك حبيبي تصحاب القمار هو داك القمار القديم ديال انا غادي نجي وغنجلس انا وياك وغنلعبوا الروندا وغنلعبوا على 100 درهم وعلى 200 درهم ومجالسين في نقول لك الدراسة. لا ملي كتبدا تقمر مع واخا كلمة تقمر نحيدو القمر باش نعرف بلي هذاك راه كتقمر. ملي كتقول انا غادي نقول راه الفريق الفلاني هو اللي غيربح الفريق الفلاني نهار الحد، ولا عمرتها وتصابت هي هذيك غادي يعطيوني فلوس، شنو هو هذا الشريف؟ سميتو كتقمر. كتقول دربنا والدرب الاخر غادي نلعبوا وغادي نديروا حنا 10 دراهم الواحد وما غيديروا 10 دراهم الواحد، وملي غيسالي الماتش اللي ربح غادي يدي كل شيء. كتقمر. كتقمر. نبقاو نضحكوا في هذا الشيء. بمعنى أنه أنت باقي شاب 13 14 15 سنة تدخل الحرام على نفسك، وأيما لحم استنبت من الحرام فالنار أولى به. راه ما بقاتش بأنك تسمع لواحد المؤثر ولا واحد من المؤثرة ويقول لك أنتم دخلوا على هذا الموقع هذا راه فيه، ودخلوا بواحد ال code promo راه إلا درتوها راه غادي يكون عندكم كذا وتربحوا كذا، راه الناس داروا لاباس، ويجي واحد وشاد خنشة وجابد من الناس الزرقات وكيقول لك راه لعبت في هذه القضية. كتقمر، حرام. تقول لي لا جايبه هذه الجهة ولا هذه النهة، حرام، قمار، نقطة إلى السطر. بغيتي تدخل فلوس عري على كتافك، كاين ما يدار، كاين ما يدار. عباد الله راه تدخل كتعلم غير في واحد ال logiciel ولا جوج، كدير ليه ال tutoriel ديالو في يوتيوب، كتعلم كيفاش دير المونتاج، وتدخل على المنصات كتلقى الغرق ديال الشركات على المستوى العالمي كيقول لك حنا ما عندناش الوقت، وبغينا مثلا واحد المسألة بغيناكم ديروا لنا ليها المونتاج، لا درتي لنا المونتاج صايبتيه مزيان عندك مثلا قدا وقدا ديال الاورو، وما غتاخذش لك القضية اكثر من 20 دقيقة. دخل شوف لا غدير شي حاجة اللي هي مباحة، صوب لهم المونتاج، صيفط لهم، تيدوزوا لك نعم اسيدي ال virement ديالك انت. ويجي بنادم يقول لك ما كاين ما يدار في هذه البلاد، ما كاين ما يدار هنا، حيت.